شنو قيمة ال1000 دينار اذا ساعدت بيها الحج وتاكل من عنده بالصدرية من العربانة مالته اطيب اكلات صيفية؟ هاي الفواكه كلها صيفية وكلش طيبة، مسويها من نظافة ايده. يفتح الساعة ب8 بالليل لحد الساعة ب6 الصبح. خلينا نكون سبب نجاح هاي البسطية. قبل فترة صورت لكم ابو احمد اللي كان يبيع لبلبي بالصدرية، بس اليوم جيت هنا قاعد يبيع فواكه صيفية، والحجي عايش اليوم، يعني موجود هنا. صورته بالصدرية، احلى عربانة موجودة مال فواكه واكله كلش رخيص، بس المعون ب1000 دينار. تعال اذوق وياكم مرق، كل شيء عندك ب1000 مو حجي؟ الله يرزقك ان شاء الله، افتحها بوجهك يا رب. تعال ذوق وياكم هنا الرقي، عنده تفاح، عنده لنقدنيه، عنده حتى توت، كل شيء موجود همين هنا بالصدريه، مكانه مقابل صفاء وحسن، كل شيء وكلاشي. الله يوفقك ان شاء الله. قلب انت عنده هنا بس ب1000 دينار، بس مو قاعد يقبل ياخذ. لا لا، مو اكو مجانا، هذا رزقك هذا. هذا 1000 دينار بس معني، هذا 1000 دينار، هذا رزقك هذا. لاحظ وياك هنا الرقي، تمام؟ وانا فرحان وسعيد بشوفتك، انت تستاهل الدعم. بالعافية. بعد قلبي خدمتك، انا يعني ويا الفقيرة دعمه، يعني يستاهل. مالتك العربانه تجنن، انت لبلبي بالشتاء مو؟ وبالصيف فواكه، تمام. والله اعلام انت دول قوي هواية يعني. الله يوفقك، افتح وجهك فدوى لقلبك. بالجراده يجي، بالمنصور يجي. ها سويت لك اعلان، يعني كله جت لك؟ اي. الله يوفقك ان شاء الله. الحمد لله. لا ان شاء الله يجوك العالم، متابعين عبد الله الشحماني كلهم يجون يشترون من عندك ان شاء الله. يعني رخيص معون 1000 كل شيء. كله 1000 دينار، اي كل شيء ب1000. هذا الرقي هنا مالته رجل درجه اولى. يخبل حجي، الله يفتح بوجهك ان شاء الله. كل الشكر.